بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم عن المنسي، بس الحقيقه مش المنسي اللي هو الفيلم بتاع عادل امام. هنتكلم على المعدن المنسي. احنا كلنا بنتكلم على الحديد وبنتكلم عن الكالسيوم، لكن ناسيين معدن مهم جدا جدا هو المغنيسيوم. لو عايز تعرف كل حاجه عن المغنيسيوم وهتسمع معلومات مذهله تسمعها لاول مره، هتتابعني ولكن بعد الفاصل. اول حاجه، ايه اهميه المغنيسيوم ده؟ ايه عنصر المغنيسيوم ده وايه اهميته؟ المغنيسيوم ده بيخش تقريبا في معظم التفاعلات الكيميائيه اللي بتحصل جوه الخليه. مهم جدا للعضلات، مهم جدا للاعصاب، مهم جدا لتنظيم ضربات القلب، مهم جدا لضغط الدم، مهم جدا لافراز الانسولين، ومهم جدا لتنشيط فيتامين د. فيتامين د ده اللي احنا بناخده عن طريق التعرض للشمس او عن طريق الاكل. ده بيبقى مش نشيط، بيتم تنشيطه على عمليتين، عمليه بتتم في الكلى وعمليه بتتم في الكبد. فلازم في وجود مين؟ في وجود المغنيسيوم. تمام. هو المغنيسيوم ده موجود فين؟ موجود في الورقيات، زي بقى الجرجير الخاص، الحاجات اللي احنا للاسف بطلنا ناكلها. ايه تاني؟ موجود في الحبوب الكامله زي الشوفان، زي البليله، زي الفشار. دي حاجات حبوب كامله كلها. زي الرز البني. الحقيقه برضو هعمل لكم حلقه ان شاء الله قريب عن الحبوب الكامله دي واهميتها. موجود في ايه تاني؟ موجود في المكسرات. ايه الحاجات اللي تسبب نقص المغنيسيوم في الجسم؟ خد يا سيدي عندك، لو انت ما بتاخدش الحاجات اللي انا قلت عليها دي في الاكل، بالذات الناس الكبار في السن. لو حضرتك الامتصاص عندك في مشكله، عندك قولون تقرحي، عندك قولون عصبي، عندك بتاع دوت حساسيه قمح، اي حاجه من الحاجات اللي ممكن تسبب صعوبه في عمليه الامتصاص. ايه تاني؟ لو حضرتك تحت توتر مستمر، احنا دايما بنقول ايه؟ المغنيسيوم يسرق التوتر، يسرق المغنيسيوم من الجسم. ليه؟ لان هو بيزود افراز المغنيسيوم في البول، فبالتالي يحصل لحضرتك نقص مغنيسيوم. ايه تاني يا باشا؟ الادويه بتاعتك. ودي بقى مين فينا ما بياخدش ادويه؟ او في اكتر من 200 نوع دواء بيسببوا نقص المغنيسيوم، واشهرهم ادويه الحموضه اللي احنا كلنا بنستعملها تقريبا. الحاجات بقى زي المالوكس، الحاجات زي الكنترولوك، النكسيوم وما شابه، ممكن تسبب نقص في المغنيسيوم. ايه الحاجات؟ ادويه الضغط. بعض ادويه الضغط بالذات مضادات البول ومجموعه الفارسرتان ممكن تسبب نقص المغنيسيوم. ادويه القلب زي الديجوكسين ممكن يسبب نقص المغنيسيوم. الكورتيزون، الادويه المثبطه للمناعه، كل الحاجات دي ممكن تسبب نقص في المغنيسيوم. ويا جماله بقى لو بتاخد انت نوعين، يعني انت عندك ضغط دم مثلا وعندك ارتجاع في المريء، فبتاخد دواء ضغط يقلل المغنيسيوم، وبتاخد ايه؟ دواء بيقلل حموضه المعده، فطبعا طبيعي ممكن يجي لك نقص في المغنيسيوم. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم سكر، بالذات من النوع التاني عرضه ان يبقى عندهم نقص في المغنيسيوم. الناس اللي بيشربوا كحوليات، كل دي اسباب نقص المغنيسيوم. طيب ايه اعراض نقص المغنيسيوم؟ انا لو حصل لي نقص في المغنيسيوم هحس بايه؟ بص يا سيدي، تحس باجهاد مستمر، تحس دايما ان عضلاتك ضعيفه، اي مشوار تمشيه تحس ان عضلاتك بتوجعك، تحس بتقلصات في العضلات، تحس برعشه في العضلات، تحس بتنميل في الاعصاب. ممكن طبعا زي ما انا قلت هو مهم لافراز الانسولين، فممكن يحصل لك حاجه اسمها مقاومه الانسولين، وده وقت تبقى عرضه ان يجي لك سكر. كلام مهم جدا. طيب عايزين دلوقتي نعرف ايه هي فوائد تناول المغنيسيوم. اول حاجه، لو حضرتك تشتكي من مشاكل في العضلات زي ما انا قلت كده، تلاقي المغنيسيوم من الحاجات اللي بتعمل ريلاكسيشن او بتعمل انبساط في العضلات، تنبسط العضله. ايه تاني؟ بيحسن الضغط وبيحسن السكر وبيحسن الامساك. الناس اللي عندهم امساك مزمن اللي بياخدوا مغنيسيوم بينبسطوا قوي من موضوع المغنيسيوم ده، لانه هي بيحسن عمليه الاخراج بشكل كويس. ايه تاني؟ لو بيقلل مسكن، بيقلل الالم. الناس اللي عندهم صداع نصفي يحسوا بكده، يحسوا ان هو بيقلل من الالم بتاع الصداع النصفي. بيحسن المود، بيحسن المزاج العام. ليه؟ لان هو بيمنع افراز هرمونات التوتر. زي ما في حاجه اسمها هرمونات السعاده كنا عملنا عليها فيديو قبل كده، هحط لكم الرابط بتاعه، في عكسها هرمونات التوتر زي الكورتيزون، زي الادرينالين. فالمغنيسيوم من الحاجات اللي بتقلل افراز
هرمونات التوتر دي، فبالتالي بيحسن المود وبيقلل التوتر من الحاجات الكويسه، ويحسن النوم، يخليك تنام بشكل كويس. لو انا دلوقتي عندي نقص مغنيسيوم، ايه احسن انواع مغنيسيوم ادور عليها واخدها؟ خد بالك انواع المغنيسيوم اللي في السوق مش كلها زي بعض، اتاكد ان التركيبه اللي هتاخدها ما يكونش فيها لا مغنيسيوم اوكسيد ولا مغنيسيوم سلفيت. ليه يا سيدي؟ المغنيسيوم اوكسيد ده امتصاصه سيء جدا، فتقريبا الكميه اللي هتوصل الدم عندك ضعيفه جدا. طب والمغنيسيوم سلفيت ده بيعمل مشاكل في الجهاز الهضمي بنت لذينه، هتلاقي نفسك بقى ايه، ترجيع واسهال رهيب، هتتبهدل. ايه الحاجات التانية؟ لا في حاجات تانية كويسه زي ايه، مغنيسيوم سيتريت وده متوفر، مغنيسيوم لاكتيت، مغنيسيوم كلورايد، مغنيسيوم اسبارتيت، كل الكلام ده كويس جدا وامتصاصه كويس وما بيعملش مشاكل. الجرعه اللي انا محتاجها ايه؟ الجرعه اللي انت محتاجها حوالي 420 مللي جرام في اليوم للرجاله و320 مللي جرام في اليوم في الستات، وممكن تزود الجرعه لغايه ما تحس ان في ايه، تحسن. هل انا محتاج ان انا اعمل اختبار للمغنيسيوم؟ لو انت ما عندكش اي اعراض ليها علاقه بنقص المغنيسيوم اللي انا اتكلمت عليها ما تعملش. طب هل اختبار المغنيسيوم بيدل على كميه المغنيسيوم فعلا اللي انا موجوده في جسمي؟ هقول لك لا. ازاي؟ لو انت عملت اختبار المغنيسيوم وطلع واطي يبقى فعلا انت عندك نقص مغنيسيوم، لكن لو طلع نورمال طبيعي ده مش معناه انت ما عندكش نقص مغنيسيوم، لا، لان ده بيعبر عن نسبه المغنيسيوم في الدم لكن ما بيعبرش عن مخزون المغنيسيوم في الجسم. زي الحديد كده، لما بتعمل حاجه اسمها السيرم ايرون اللي هي نسبه الحديد في الدم، دي بتقول لك نسبه الحديد في الدم قد ايه، لكن في اختبار تاني اسمه الفيريتين ده بيقول لك مخزون الحديد في الجسم ايه. فدي مهمه لازم تاخد بالك منها. فلو انت تشتكي من اعراض ديت ممكن تبقى نقص مغنيسيوم وحللت نسبه المغنيسيوم وطلعت نورمال، لا انت ممكن في الدم نورمال لكن انت المخزون اللي في الجسم عندك قليل. شفنا بقى المغنيسيوم ده مهم قد ايه، وشفنا وبالذات مهم كمان زي ما احنا قلنا للناس اللي عندهم ستريس على طول. فالستريس ده زي ما انا اتكلمت بيفقد المغنيسيوم في الايه، في البول، فتلاقي المغنيسيوم يقل، تلاقي عضلاتك شاده، وشد العضلات يوترك زياده، وهكذا تخش في ايه، في سايكل مغلقه. فمهم قوي خد بالك مهم قوي لو عندك مشاكل في العضلات والاعصاب ما تنساش المغنيسيوم. اتمنى يكون عجبكم الفيديو ده. طبعا لو عجبكم طبعا بتعملوا لايك وبتشيروه مع اصدقائكم، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. تابعونا على كل السوشيال ميديا، وانا الحقيقه حديثا احدث السوشيال ميديا عملتها هي البودكاست دي زي حلقه اذاعيه كده انا بعملها لكم وبنزلها على صفحه الفيسبوك كل يوم جمعه، احكي لكم قصه من قصص العيانين اللي انا قابلتهم على مدار 25 سنه من الشغل في مجال الطب. اشوفكم في حلقه قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.